مشاهدينا الكرام، اهلا وسهلا بكم في حلقه جديده من برنامجكم قصص كافيه. اليوم حلقه جديده وضيف جديد. ضيفتنا لليوم الاستاذه ليما. اهلا وسهلا فيك ليما. اهلا فيك. ليما، بدنا نشربك اليوم فنجان قهوه. تفضل عند الاستاذه. يسلموا ايديك، شكرا. من هون لما تبرد القهوه ليما، خلينا نتعرف عليك بلعبه اسئله صغيره خفيفه لطيفه. اول سؤال بحكي لك، قهوه ساده ولا حلوه؟ حلوة. حلوه. تركيه ولا امريكيه؟ امريكية. شوكولاته ولا فانيلا؟ شوكولاتة. مالح ولا حلو؟ مالح. تصحي بدري ولا متاخر؟ بدري كثير. كمان. كتب علميه ولا روايه؟ رواية. صيف ولا شتاء؟ صيف. سفر ولا شغل؟ سفر اكيد دائما. افلام ولا مسلسلات؟ مسلسلات. فريلانس ولا وظيفه؟ فريلانس. النص المليان ولا النص الفاضي؟ النص المليان. النص المليان، ما فيش تردد. طيب، خلينا نشوف تقرير بسيط من الشارع عملناه مع الناس لموضوع حلقتنا لليوم، واحنا خلينا نشرب القهوه. تفضلي. ريادة يعني شخص طموح، شخص بحب يطور البزنس تبعه لإشي أحسن، وإنه تنقل مشروع من مكان لمكان آخر، يعني تطوره. إيه لا، ما بتخيل، بحسه للشباب أكثر. طبعاً طبعاً. والله صراحة لا، ما فكرتش قبل هيك يعني. هلا كل واحد له هواياته، أما أنا كشخص لا. يعني ممكن أتطرق. أكيد ممكن. يعني الواحد دائما بدور على إشي يضل إله، يضل العائد تبعه إله. يعني أتمنى هذا الإشي ويا رب إن شاء الله خير. أنا عامل حاليا مشروعي الخاص في مجال السياحة والسفر، والحمد لله رب العالمين، وبلشنا من الصفر ونصعد درجة درجة. يس شور أكيد. أكيد. ليما، اسمحي لي ننطلق لحياتك الشخصية ونتطرق لها في بعض الأسئلة. أول سؤال ممكن أسألك إياه ليما، تعرفين عن حالك أكثر. مين ليما وشو أكثر إشي حابة توصله اليوم؟ أول إشي اسمي ليما حداد، عمري 29 سنة. أنا متخرجة ماجستير من هنغاريا، تخصصي التسويق، وبرضه تخرجت بكالوريوس من الأردن، من الجامعة الأردنية برضه تسويق. فأنا يعني عندي كان شغف كبير لأضلني في التسويق والبزنس كامل. شو كان دور طفولتك في بناء شخصيتك اللي أنا اليوم عم بتعرف عليها أكثر؟ خبريني أكثر. هلا أنا الكبيرة بين أربعة، فدوري كليما بالبيت إنه كان إخواني إحنا ورا بعض، فكنت صاحبيتهم القريبة اللي بتهاوش معهم أنا الكثير، اللي بصالح أنا، اللي بدير بالي عليهم. فهيك كانت طفولتي كلها لعب وتسلاي، عشان احنا أربعة بالبيت، فكنا إنه 4 أولاد يعني، فدائما نلعب دائما هاي القصص. وكنا كمان ساكنين في الزرقاء، فدائما بالحارة ودائما، فهاي من هون طلعت الشخصية اللي بتحب الناس، تحب ضلها بين الناس وهيك. الله يخليكم لبعض أكيد. طيب، بدنا نروح شوي لأسئلة فيها شوية مشاعر. نروح لسؤال فيه حزن وشوية فرح. نروح أول شيء للسؤال الحزين اللي بيحكي لك شو، خلينا نحكي، أسوأ لحظة في حياة ليما. أسوأ لحظة بجوز معدلي لما تخرجت من المدرسة. يعني توقعت شيء وطلع شيء ثاني بس. فهي كانت يعني البكا الكبير يعني كان بالحياة، وبكا أهلي. فمعدلي التوجيهي، بس عوضته بمعدلي الماجستير. ما شاء الله. طيب، نروح معنا هلا أفضل لحظة في حياتك. أفضل لحظة بحياتي لما الأميرة تغريد إجت أخذت هدايا من قشبية للأميرة منى وبناتها، يعني أخذت مني وأعطيتها هدية. كانت يعني الحكي اللي حكت لي إياه هو دائما بضلني أسمعه، يعني إنه هو اللي بدفشني لأي شيء بدي أعمله، أو كل ما بدي أوقف أو كل ما بدي أزهق دائما بشوف إنه لا، في ناس عم بيشوفوا، في ناس حوالي. فهي كانت أحلى لحظة، يعني الحكي اللي حكت لي إياه قد إيه كان
حلو، قد ايه كان مشجع لانه اكمل. فعلا فهاي كان من احلى الحظات. فعلا كثير حلو الكلام. طيب كل انسان زي ما بنعرف ليما عنده خلينا نحكي نقاط ضعف او مخاوف بتواجهه في حياته. شو ابرز المخاوف اللي اليوم بتواجه ليما بحياتها؟ انه انا حدا كثير بتسرع باخذ القرارات، فما عندي إشي مثلا ادرس له او استناه او إشي، يعني ما بشوف ايش ممكن يصير غلط بعدين. يعني خلص اللي بدي اعمله بدي يعني هلا او بزهق. يعني مشكلتي انا بحياتي اني بزهق بسرعه. فهاي هي مخاوفي، انه هلا عم بشتغل عليها، انه لا، فكري بالموضوع اكثر من مره، ما تزهقي او خدي بريك بعدين ارجعي. فعم بحاول اشتغل على هذا الموضوع اكثر. يعني لو سالتك سؤال شو اكثر صفه حابه انها تتغير فيك، شو ممكن تجاوبيني؟ هي التسرع اكيد. التسرع. طب اكثر صفه بتحبيها في حالك؟ اني شجاعه، ممكن انه يعني منطلقه. انتهينا من الاسئله الشخصيه، خلينا ننتقل لفقره اسئله عن البروجكت تبعك. البروجكت اللي احنا بنعرفه باسم قشابيه، يا ريت تخبريني كيف كانت البدايه وشو قصه هالمشروع؟ بداية قشابية كان من ولا إشي، ما كنت مفكرة بالموضوع أصلاً. كان الدنيا برد وكنت لابسة أنا زي هودي، وجايبيتها من سوق الجمعة من برا يعني. وكانت عزيزة علي هاي البلوزة عشان جايبيتها من محل وين أنا تخرجت، من هنغاريا. فجايبيتها معي وكنت ماشي بالسوق بالبلد، وبتعرف كيف بالسوق مليون قماش، مليون نوع، كل إشي. فشفت قماشة حبيت لونها، كان لونها أزرق، بتذكر تركواز. اليوم ما في منها يعني، يا ريت يرجعوها. بس أخذت زي متر ونص، مترين وقتها، وكنت متعرفة على خياط جديد جنب البيت. فرحت عنده قلت له بصير تعمل لي هاي زي هاي، ما كان خاطر عبالي بالمرة. فلبستها وشافوني اصحابي فيها وهيك، وكل حدا انه ما احلاها ومش ما احلاها من الحكي. فرحت عنده قلت له تعمل لي 30 وحده هيك، وحتى إن كان وان سايز وقتها، ما كان يعني هي نفس الحجم نفس الهاي بس الوان ثانيه. فقال لي اوكي، فعملتها وجبت اصحابي يومها تصوير، وانا اللي صورتهم يعني هيك طلعت من ولا إشي. وعملنا البيج من بداية خلينا نحكي كانت بسيطة ولطيفة. بسيطة، إنه كان عندي 30 فولور هيك يعني، بس أصحاب. فبلشوا هم يشتروها، يعني هم اللي شجعوني أصحابي إنه لا حطي سعرها هيك، إحنا قادرين على هذا السعر. وهيك بلشنا نتطور شوي شوي فيها. جميل جميل جدا. طيب بعد هاي البداية البسيطة أكيد كبر المشروع، وكبرت أكيد مع المصاعب والمشاكل. خبريني أبرز الصعوبات اللي واجهتها ليما بهالبروجكت. أبرز الصعوبات، وكان هي يعني تشالنجينج نحكي إلي، إنه الناس بالأردن مفكرين هاي القماشة، أو هم مش مفكرين، هم شايفين القماشة قماشة كنب وقماشة خيم. فكان يجي مثلا واحد يحكي لك ليه أنا ألبس خيمة، ولا ليه ألبس قماشة كنباي مثلا. فهي كان من أصعب الأشياء إنه أدخلها على المايند سيت تبعت الكاستمرز يعني إلي. بدنا ندخل على موضوع دائما الواحد بيكون بحاجة لحافز أو لدافع ليكمل المشوار اللي بلشه. لما يا ريت تخبريني شو أكبر دافع أو خلينا نحكي حافز خلاك تكملي هالمشروع؟ هو صراحة أكثر إشي بحفزني يومي كمان، لما أشوف الخياطين قديه مبسوطين، وقديه يعني كانوا يتعبوا قبل عشان يجيبوا، اليوم بيطلعوا من قشابية قد ما كانوا يطلعوا مثلا بشهر وشهرين، اليوم عم يطلعوهم بأسبوع. فمش بس حافز مادي، حافز إنه كيف كلنا صرنا تيم مع بعض، كيف كلنا اشتغلنا مع بعض، كيف هم ناس بنحكي أقل حظاً. اليوم صار يعني كثير حافز أو كثير إشي حلو لما تشوفه قادر يشتري اللي بده إياه. فهدول الأشياء الصغيرة اليومية اللي صارت بالنسبة إلي أهم من أي بروفيت أنا عم بعمله صراحة. فكيف عم بشوفهم، قد إيه عم بشوفهم مبسوطين، كيف عم بشوفهم مع عائلتهم مع أهلهم. يعني في عندي خياط جاي كان من سوريا ما معه إشي، قشابية خلته
اليوم صار متجوز، فتح بيت. ممكن تخبرينا من وين عم تستلهمي هلا هذا الديزاينر؟ قشبية هي هلا اللاين تبعنا كله كقشبية احنا جايبين اشي تراثي عاملين، وجايبين اشي مودرن يعني هلا ينلبس. يعني مثلا عندنا الهوديز ما يعني الهودي مش اشي تراثي، يعني هو احنا العباية عندنا تراثية، بس النقشة والقماشة هي التراثية. فاحنا هذا اللي بيميزنا انه احنا دخلنا هدول العنصرين بانه نطلع هذا البرودكت. لما يعني بالبيع والشراء والتعامل مع الناس ومع مختلف فئات المجتمع بتصير كثير قصص، انا حاب تخبريني قصة ايجابية صارت معك اخر فترة او بشكل عام بالبروجكت من لما بلشتي تأسيسه. اخر قصة صارت انه رنوا علي القلعة اللي هون بالبلد، فرنوا علي وحكوا لي انه حابين ياخذوا قشبية نحطها بالقلعة. وتاني وحدة الأسبوع الماضي حطينا قشبية بالبتراء قدام الخزنة، فهلأ صار في قشبية قدام الخزنة، وكان هاي جزء أحلى إشي نعمل لقشبية. لما ككاستمر حاب إني أشتري البرودكتس اللي أنت عم بتقدميها، كيف ممكن أتوجه لشرائها؟ هلأ إحنا أونلاين ستور، فإحنا بلشنا إنستغرام، وهلأ عم نطوره وعم نعمل ويب سايت، بس لسه الويب سايت ما جهز. بتقدر تفوت على انستغرام تكتب قشبية بالعربي أو بالإنجليزي، وبتشوف أي برودكت عندك أو بدك إياه، وبتبعت لنا مسج وبتحكي لنا في هايلايت موجود كل السايزات، في سايز تشارت بتقدر أنت تقيس حالك، أو بتشوف الموديل إيش لابس سايز تختار سايزك، وبتبعت لنا إيش بالضبط بدك القصة وإلى آخره. وإحنا بنرد خلال 5 دقائق هاي إذا كنا مشغولين كثير. فبوصلك الأوردر بعد يوم بخياطة، ثاني يوم بيكون عندك، أو بتحب عشان هلأ الناس مش كثير بتحب تدفع ديليفري، فإحنا عملنا موقع بجبل عمان الدوار الأول بيقدروا يجوا ياخذوا أو يستلموا الأوردر تاعهم. فإحنا يعني كل فترة الأوردر بتقعد 2 ماكسيمم. اليوم ليما وين بتشوفي البروجكت بعد 5 سنين؟ بحب أشوف قشبية تكون زي مصنع فيها كل الآلات اللي إحنا بحاجة إلها، ما نقدر أو ما نحتاج لمحل تاني نروح. مثلا هلأ إحنا بحاجة نروح محل تاني عشان نركب زرار. ليما لو حكينا لك لخصينا تجربتك من يوم ما أسستي هذا البروجكت لليوم، شو تغير بليما؟ شو تطور في ليما بحياتها الشخصية والعملية؟ بحياتي الشخصية والعملية من هذا المشروع تغير كثير أشياء. تغير كيف تعامل مع الناس، قد ايه زي ما حكيت لك بأول حلقة إنه أنا حدا كثير اندفاعي، فهلأ صرت أخذ راحتي مع الكاستمرز، كيف طريقة أحكي معهم عشان ما بقدر أزعلهم، يعني بالآخر كاستمر. فهدول الأشياء تغيرت بليما. ليما أنت بلشتي هالبروجكت بعمر الشباب، فبدي تخبريني أكثر، أو إذا في بإمكان إنه نوصل رسالة أو مسج للشباب اللي حابة تبلش بروجكت خاص فيها، يعني شو ممكن تنصحيهم؟ يعني زي ما نصحت أختي برضو إنه ما في إشي سهل، وبس إيش ما بدك تعمل تقدر تعمله. فإيش ما يكون المشروع أو إيش ما أنت كنت تحب، وأهم إشي إيش ما أنت بتحب اعمل اللي أنت بتحبه، عشان كثير رح يتطور بالطريقة كثير أحلى من إنه حدا غاصبك عليه أو أنت مو حاب الإشي اللي عم تعمله. فاعمله عشان بالآخر إذا أنت بتحبه رح يصير. قد ايه ليما انت حبيت البروجكت تبعك؟ قد ايه هذا الاشي ساعدك بانك تكوني شغوفه اكثر لتقدمي اكثر كثير وتبذلي جهد اكبر في هالبروجكت؟ خبريني قد ايه كان فعلا يعني هلا ما في عندي مثلا اصحى على 8 انام اخلص دوام على 5. لما يكون لك الاشي او انت حاب هذا الاشي بتضلك شغال 24 ساعه. يعني انا صرت انام احلم بالاوردر تبع بكره اللي هلا لازم يوصلوا، او في كاستمر بده يسافر بدي الحقه على المطار بلكن وهيك يعني. فدائما شغال يعني مخي بالموضوع 24 ساعه. ليما عنا لعبة بسيطة حابين نختم فيها،
وهاي اللعبة هي إنك تختاري واحد من هالألوان الأربعة. طبعا كل لون برمز لصفات معينة أو بيحمل صفات معينة، وبحلل وبنسبك لأي شخصية قيادية أنت بتنتمي. ممكن أصفر. أصفر. طيب راح أخبرك شو هي صفات اللون الأصفر. أول إشي محفز للآخرين اللي حواليه، مشجع، اجتماعي، ديناميكي، وملهم. وانت كشخصية قيادية بتحب العمل بشكل جماعي. قد ايه حسيتي هالصفات بتنطبق على الإيمة؟ يعني أشتغل بشكل جماعي، هي كله بس بشكل جماعي ممكن مش كثير. يعني بحب أشتغل مع الناس، بحب أخذ أفكار أكيد، بس ما بظن أو ما بحفز إنه يكون عندي بارتنر مثلا بمشروع. تشرفنا فيكي وكثير فخورين بالبروجكت تبعك وبأفكارك المميزة. مشاهدينا الكرام، وصلنا لنهاية حلقتنا لليوم. انتظرونا إن شاء الله في حلقة قادمة مع ضيف جديد ومميز. في أمان الله.